عدت بالرغم ذبلت خضاري، وكل شي خربت مو بس سماي. المنها تعلمت كل ما ردت شي. شلونك استاذ علي؟ شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ شنو اخبارك؟ مشتاقين؟ تشتاق لك العافية. طيب ماكو هالايام؟ والله لا، موجودين ان شاء الله. اكو برنامج جديد؟ ان شاء الله اكو برنامج جديد اسمه المهلهل، انتظروه على قناة الايام. بحيل الله انت والسيد المجاهد. ان شاء الله. الف تحية لك.